ابني اني ضاملك امانه، لان اني احتمال راح اموت اليوم. لا جدي لا تحجي هيج، ان شاء الله عمرك طويل. ضاملك شي حتى تستفاد من عنده انت وعائلتك وجهالك. اي جدي، روح يم الشجرة، احفر جوا الحديقة. بالحديقة راح تطلع لك شي، اخذه، هذا راح يفيدك انت وجهالك وعائلتك، لان انت وراك زواج واني فكرت بيك. ان شاء الله ان شاء الله. راح جدي، راح جدي، الف رحمة على روحك جدي. بلكت الله ضام الفلوس مال كل هاي السنين مجمعهن. هو هذا المكان اللي قال لي عليه جدي، خل احفر شو بلكت الله لقى فلوس. يا الله، ها شنو شو فايل؟ هذا اكيد بيه فلوس، هذا السند كاتب له بيه فلوس. يا الله شنو هذا، بلكت الله فلوس بيه. شنو هذا يا الله؟ شنو هذا؟ جدي طلع يحب النسوان؟ خرب روحك جدي، وانا عبالي فلوس. هاي تاليها، هاي تاليها، هاي تاليها، شلون تاليها؟